فوائد بعض البذور الهلاميه وطريقه استعمالها. بذور الريحان من الفوائد ديالها علاج الدهون الثلاثية في الكبد وتقويه الكبد وتنظيف الكبد من السموم. نخاله القاطونه، نخاله القاطونه وهي بذور البسيليوم بعد ما كتطحنوا وكناخذوا النخاله ديالهم، كتساعد في علاج القبط والقبط المزمن وكتنظف المصران وكتساعد في علاج القولون العصبي. بذور الشيا كتساعد على سد الشهية وكتحسس بواحد الشعور بالشبع وكتخسس الوزن. بذور كتان او زريعه كتان باللهجة المغربية، من الفوائد ديالها انها كتساعد في علاج هشاشة العظام وكتقوي العظام ومصدر غني بالاوميغا 3. بذور القاطونه من افضل الاشياء الطبيعية اللي كتعاون على تخسيس الوزن، سواء اذابه الدهون في البطن او الارداف وطرد السموم من الجسم. شكرا لكم المتتبعين ديالنا على مشاهده الفيديو حتى الاخير. بالنسبة للرقم ديالنا 06 79 82 79 43. الناس اللي عندهم اي استفسار او بغيو يديروا طلبية بالجملة او التقسيط، هذا رسالة اصحاب ال e-commerce او التجارة الالكترونية، تواصلوا معنا عبر الواتساب للمنتجات الطبيعية. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على مكان التواجد ديالنا، كنتواجدوا مدينة الدار البيضاء، رياض ولفه بالضبط، حدا pharmacie رياض ولفه، مع التوصيل والتوزيع لجميع المدن المغربية.